أنا هدى من فريق كالمنزل، والنهاردة هنتكلم على ترابيزة السفرة. إزاي أختار المفرش والديكور المناسب لترابيزة السفرة. الفيديو متقسم أجزاء وممكن تروحي على طول على الجزء اللي انت عايزة تشوفيه، لكن ما تنسيش تسمعي القواعد المهمة جدا اللي هنقولها خلال الفيديو. طيب، أول حاجة إزاي أختار المفرش المناسب؟ مقاس المفرش مهم جدا، لازم اخلي في بالي وانا بختار المفرش انه يكون اطول من طول الترابيزه من 15 ل 25 سنتي من كل ناحيه، يعني يبقى نازل من 15 ل 25 سنتي من جميع النواحي. ده هيخلي شكله اغنى واجمل بكتير. اول الرينج ده اللي هو اقصر شويه بيبقى مناسب جدا للاعداد الكاجوال او اليوميه، اما الاطول شويه بيبقى مناسب جدا في المناسبات الفورمال او الرسميه اكتر. اما بقى نوع وشكل المفرش ففي اختيارات كتير. في المفارش التقليديه اللي هي تايمليس وما بتقدمش ابدا، اللي هي بتبقى مستطيله في حاله الترابيزه المستطيله او مدوره في حاله الترابيزه الدائريه. وممكن كمان استخدم رانرز، ممكن استخدم رانر طويل بطول الترابيزه او استخدم مجموعه من الرانرز بعرض الترابيزه. وممكن كمان اكتفي باني استخدم الترابيزه نفسها واحط فقط بليس ماتس قدام كل شخص، واحط عليها طبق ومنديل شكله جميل وادوات الاكل. ده بيرجع لاختيارك وذوقك الشخصي، وممكن طبعا انوع، اعمل مره كده واعمل مره كده. اما دلوقتي هنتكلم عن الديكور او الاكسسوارات المناسبه لترابيزه السفره واحطها ازاي. طيب، في كذا حاجة لازم أخليها في بالي. أولا، هل أنا هقدم الأكل نفسه على السفرة، أحط أطباق الغرف نفسها على السفرة، ففي الحالة دي مش هيبقى فيه مكان لديكور أثناء الأكل. ممكن بقى قبل الأكل أو في الآخر بعد ما الضيوف يمشوا أبقى أزوق السفرة تاني، أو في الحالة التانية هبقى حاطة أصناف الأكل وأطباق الغرف على بوفيه، وكل واحد هيجيب مجرد الطبق بتاعه يحطه قدامه. في الحالة دي هيبقى في مكان للإكسسوارات أو السنتر بيسز للترابيزة. أهم حاجة وأنا بختار الإكسسوارات أخلي بالي جدا من طولها، لازم تبقى يا إما أقل من 30 سنتي يا إما أكتر من 60 سنتي. ليه؟ عشان وانا قاعده لازم ابقى شايفه الشخص اللي قاعد قدامي، ما ينفعش ابدا اني اجيب قطعه ديكور او اكسسوار تحجب الرؤيه ما بين الناس اللي قاعده تاكل قصاد بعضها. اما بقى اختار ايه كاكسسوارات لترابيزه السفره، في اختيارات كتير جدا. الورود والزهور تايمليس وما بتقدمش ابدا، وممكن انوع فيها حسب الفصل اللي انا فيه وحسب الالوان اللي بحبها، والتجديد والتنويع عامه بيضيف بهجه. وطبعا الشموع والفوانيس برضو بيبقى شكلها جميل جدا على ترابيزة السفرة. الاختيارات لا تنتهي حسب ذوقك الشخصي، اهم حاجة خلي في بالك موضوع الطول. قوليلنا اسئلتك عن تزيين السفرة في الكومنتس.